اليوم الحقيقة شفنا match costaud من زوز فرق. رجعنا لل championnat، الحقيقة شيء يعمل كيف. En fin de compte احنا عندنا 2 jours، عندنا التالي عملنا ماتش، رينا فما شوية تعب، الحمد لله جرينا المجموعة ويعطيهم الصحة الولاد، ما قصروش. ال dispositif نتاعنا ثلاثة كما قلت انت تو، ثلاثة défenseurs، مش صحيح. تلعب ثلاثة défenseurs ماكش باش تربح. كيما حطينا plan نتاع 3 points باش نمشيو لقدام، كنا équilibrés كيف كيف التالي، ما فماش علاش. والحمد لله حطينا فكرة وقتاش باش نهاجموا، كيفاش باش نهاجموا وماركينا. يبقى كما شفتوا معناها قبلنا but وعلى بلانيتي، والعكس deuxième mi-temps كيف كيف اخترنا فكرة اخرى على اساس باش نمشيو قدام باش نماركيو، ما وفقناش ربي. ان شاء الله نعوضوا الماتش الجاي. manque de marquage، فما بهدله صارت، فما marquage، ما كناش حاضرين في ال marquage.